دعوه لعدم التدخين، مش خساره ومش خساره تشتري بقوتك سيجاره، تشتريها وتعزم بيها وفاكر انها شطاره، قوت عيال الحلال لرب المجد يسوع، تشتري لبان على كيفك والولاد نايمين بجوع، يا خساره على الفلوس اللي بتولعها نار وتولع عقيلك عامله مع صفقه اسرار، سيجاره طولها 10 سم تنحني علشان تشعلها وبقيت مستعجل بيها ومش قادر تبطلها، والولاد مش طايق ياكل ولا الناس جوه الاتوبيس، وصوابعك صارت مقروعه والسنان سودا رطيس، من زمان بتدخنها ماسك فيها وماسكه فيك ودايما بتدافع عنها، وفاكر انها هتسليك، قعدت ضار رئيس وراها علشان يهدم حياتك ويحرمك من صحتك ويشمل فيك عمالك، تاخد من مطلوب البيت وتجيب نار وكبريت والسجاير والعروسه بدل السمنه وبدل الزيت، ابونا يا مالك بطلت طلبت آية من الإنجيل، آية حرم السجاير، وعايز أنا بدليل، عايز آية توصيك عن نفسك، هو أنت محتاج وصاية؟ مش كفاية أعطاك عقلك ولسه بتدور على آية؟ ودايما شكاوي مديون وماشي زي المجنون، لما تخلص منك السجاير وتقول دي رزقها مضمون، وشعارك راس بلاكين تستاهل تحت السيف، وده فكر شيطاني مقبول علشان يخلي جيبك تضيق. وبعد ما تركت طريق النور وصلت للسجاير المسرور واخترت طريق الشرور، ازاي هطلع مشهور؟ ابنك اكيد هيطلع زيك ويتعلم التدخين، تفسد فكره وهو صغير وانت جاني مسكين، ربنا اعطاك وتنك علشان تربح بيها وانت بتسلمه للسيجاره والتعزير مكتوب عليها، التدخين مسؤوليه كل مدخن يا اللي مش قد المسؤوليه علشان عارف وعرفت مرمي بأخطار الخطية، توب بسرعة وارجع عنه، وقول له يا رب أنا ويت الآن هيعطيك قوة ومعونة، فهو صاحب السلطان، تعالى مكانك يسوع، فهو رب البشرية، واطلب منه الخلاص، واطلب نجدة سماوية، فهو اسمه يسوع، يقل الشعر والخطايا، اعترف له بكل ضعفك، راح تكسب العيش معاك. شكرا.